أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هجروا جنروا كمان عدتنجي كارو يرسلين قد قرقار جماد الأولى جمنهنا لنكي سراتا ورؤوا عن يروندي ميلادي أوجيني اللي تموا أرسل مسلمين قد الله لنكوا أغسام منذ قرقوندي. منظومة التفسير للعلامة عبد العزيز الزمزمي للقيوة ولعلق التمثيل لأرجل وبدنقر بالكنيا القراءات قرن وجن يوتي نافع بن أبي النعيم المدني أكن قراءنا رواية لبانجي كمن قارون الورش هلاندي ابن كثير المكي أكل أقرأ رواية اللي بانغا دانغاني بزي القنبل سكاندي أبو عمرو البصري رواية اللي بانغا أكل أقرأ عندي الدوري أدو السوسي كم قال عبد الله بن عامر دمشقي أكل أقرأ عندي رواية اللي بانغا بقى مغا هشام أبو ابن ذكوان كم قال عاصم بن أبي النجود الكوفي أكن قرأت عندي رواية مثل بانجي كمن الشعبة أدو حفص إذن أقوى توسيقين لكيان ودا قرأندين قرأ إذن وجمنا كنا قرأي سمولي كن حمزة كن سمولي حمزة الكوفي وهكذا عني كوفا كني أكنتهم يعني حمزة بن حبيب بن عمارة بن إسماعيل الزياتي التميمي الكوفي إكرمة بن ربيع التيمي كبي سفوان أكني أني أبو عمارة قرنا أنه كن يردوبان أنبياني ابن مجاهد ورقبينه قرآن كهم مي كما وهكذا أكلنا وندي ألاقي صحابة يقولون هاتين يعني هاتين كنينا تقول صحابة يقولون هاتين دي فأنا يقولي أمي ودي أدي يقولون مريم إذن أكلنا صحابة نمفاتي أبانجي صحابة يقولون هاتين ناتوكي مفاتي إذن إتامي ودي يقولون أدي مريم. أخرى أبو محمد سليمان بن مهران الأعمش عامش غغرى أبو محمد يحيى بن وساد الأسدي يحيى كم غغرى أبو الشبل علقمة بن قيس علقمة كم قرنيا عبد الله بن مسعود كم عبد الله بن مسعود كم قرنيا قارن كم عليه الصلاة والسلام لن أصنع بنتر سني حتى قارن عليه الصلاة والسلام. حمزة أكم بانجي كلا هجرنا تنتجسين وهكذا أفاتي كلا هجرنا كمي أرسل كرجل السنة إذن أكلنا كوفا كنيني غبركم عمد عامس هاللي أدعاكم هاللي أي خرجنا منهم ما كان خوفا أني برصغران تني هو جن خادي غابت تكانا ني في الله كتابنا كيف بني تجويدين في تنا أني كنتو أني أتنقل أني قلت نكاي كيف بني فرائض قاعي سوالا ني سؤال تنا كيف بني المفرائض أني كنت سري ميراث قني كيف بنا رابن خنّي كم قاعد وأغنيا كما يعني اللغة حديثا قاعد أني حافظني كم قاعد دو تنغانتين يني ألم بتانا يني دو ما ينكانا كاني جندم بلانا كاني كوان كما دنني أهاتي نقوفا أني أقول لي منيا أني كنيا من العراق نارك حلوان أقول لي كنيا صحيح حلوان كذا غدني الجبن
bando ta ko ba tin so da ko mayonnaise wala ken kawara ani ken dirni ne ken boramba ka ani ken dirni ne hulwan na ken likuko ya na golle ni mani te gollana ni tebe ga ti te ra ka kan ne do tebe ga ti do ra gan te ra awaken ne do idan kaina dan kin man ka ko sami gollina nan bure i halale imman ka o kema kuma ani jabul den da bare Abu Hanifa rahimahullah ati Hamza kinu hillanonga ando gele bukun kam onto yaren katanga kumpinu hille Qur'ana sa'u ado mirasun sa'u idan Hamza Qur'an sa'u ado mirasun sa'u kenyama akhir sekendani a'mash ya an yanda Hamza mari awatini hada habrul Qur'an Qur'ana sa'ana Qur'an baikelshad Hamza nyako ni nanti ima harfi bana karalla kitabendi maganta asaru goy magaken idan kebelani Hamza aqra awanunga walakin riwaya mihilli bang baka Hamza kama khalaf adu khallad tuhilli bang baka kama ولكن على كل حال قصاصا دون ورميا الله ومغندنا كان يوكو كان نيري حمزه قرانا اصلا كان مقروما فاهم ولكن ساتقو دون ورميا قراءات نغيغهما مكين ame wadami gonum muko surtu ke kana bengara ko kana tul qur'an karim kenga ayi ho gaberone aka da gemli kayfin ngandar hubengari tenen karata ke kota lemine ani mafo lemine ke unga sino kabira qur'ana dinna maga qira'at muqaddam biduna atun ko mantena Allah mutawatira ada syadza tamkana atun ko mantena sipan lantena ma au ngasino kabira Allah imenuti mu'jiza antu wallahi mu'jiza yarana to hatmi wanya na ina kiran buganda na honnu garana daga kundung anga nyini iwa kantu munde nyara to koy gara lemulu gonu to mo hadisa dan tan to do amunyi gonu ya diketu mi member non kamma inda diga non ko algani da kan keda ko hande soron na kaytu agara ku ko ne randa da no kutana ta ga kumbana no diga kantu munde ke kumban sabe kan na kerenta ka kayni don ku warena antu mundano nyana debina hasralinge go ayina na tinto bibi na to mudu hadira tantan ana kunyo ko ngita ina de ke jamana ana daga to jamanga faru dawate kele mene hiken warni da taawon din je melan derinya na ainin tarunga kan nendi iwatna da ke qaraira wa kan watni kan qirana at ke qirana walli kullu qarama go ila kan qirana at ke qirana Allahu akbar Allahu akbar صحيح كده مثال اللي القرآن أكيدنا وهكذا ده عنده يجي وهكذا جرب إذا سيد كلمة كما تكن بسرم مغا جسم مغاللا نيمان دمان تسون كراغا ورني دمون كده كبيرة قراءات نيجي مغا أمي هذا كم من دون عدم تسكه مانته صحيح على كل جمان بالنقط تلنتني نودي نغان قسم ده سوارون يقول كان قاغي نافو كنا نيسرا صحيح إذا نون تابتا ودف ورجلتنا حمزة قتي أقرأ رواية من اللي كنيم بانجي بقى خلاف كنبو غنانا خلف بن هشام بن ثعلب الأسد البغدادي أبو محمد أبان كنا الهجرة كامي أدو تنكر السينية صحيح يعني حمزة فاتو كنا الهجرة كامي تنكر السينية مكاهد ما خلف بان كنا الهجرة كامي تنكر يعني سينو تبنيها هكذا كم مغاغني خلف قراءة لغا نبقى حمزة ما sino tubi nogonyen hamza kala bande ado hamza faten na sino tubiyan
كم مغاغاني أدرارك خلف بن هشام الأسدي البغدادي أكن قرن لك بلي بكى سليم بن عيسى مغا هذا عبد الرحمن بن حماد صحيح. إذن كن قرر ربك كومغا حمزة مغا إذن حمزة قرر لمو أداء ربكني صحيح. إذن أيم أداء درا رواية قراءة كم تغان دي إلو دانا خلق أداء دران قراءة أداء كم تغان دي إلو دانا ورمي كنا وهكذا إذا جاتك اللي سمك نغان درا رواية أقرأ حمزة مغا رواية مغا بك حمزة مغا فأيم دران قراءة تغان دي إلو دانا كم تاجاتني سمك نغان صحيح. يعني أنت يروك نغان من قاجاتني مريدي سمك نغان قاجاتني سمك نغان. إذن كيف غني خلاف يا ada Quran tangga au ngasino tanbiya خلاص كون نعم أنا توعد اللي هم قهولان تنا ترينا قاهم من سكن نلم مليون دقران الجيران. مثلا الإمام البخاري ada Quran tangga au ngasino kabia au ngasino tanbiya jongko ikata hadisan au ngasino tanbido bane ya tuana kore ko gelli hadisan tuana korunga agar riwayat itu pun ni bukan cadangan ni ati riwayat yang terjadi apa ni kehadi ati lemin anti mana ati kehadi atuan nam terjadi kebe tuhong koni Abu Zubair anga tikende hillan ni nabaka fulana ma Abu Zubair kende hillan ni nabaka fulana ma sahaja ka talle sidin so ana hore ke hadis hillan ni ke wara dagi kitabum adani Imam al-Bukhari dar aku mohon kullu Abu Zubair itu Zubair ya adani ka adante hillan dini bakama sahih. Idan sinur kaya Quran itu sinur ta majobe kata hadisan tuaunga sinur ta mirogane ada rabbinya ta ma ko inguru kamma hadisan kana dunno dan awa sagane kata mani om pangke no dukine karange no hannan tuwa ko man tel kinani go kine nganga nan ni go kine anta ho kinnan karange jidu sukinni tersu ya an tersunta asutu nan no honna tu nan on idan an ciko man tel kine aten ni go kinan nganga nan ni go asine yamman tin kine anta ho kinnan sahih. Kem palla da tuahu muren kutenga da kenjunga kenda nyawu ngasino tamido tikoya ani imman kai kwala qoran ni sabran tenyeni allam batana qani afati kenda ni hijra nakamo hilli tampilla do sino kabia idan kharab ohana nikai ada hillan ni baka ko maga baka Hamzatu al-Kufi ada hillan ni baka semma Filandi serega dari riwayat fil baka Hamzah maka kenni Abu Isa Khallad bin Khalid al-Shaybani al-Tayrazi akan qada riwayat fil baka Hamzah maka Khalad al-Shaybani al-Tayrazi akanna abanga kenda yugirana kame adu sino tamido kab algonon kada akanan kon ani imman ke karangun tersawaran jani suana kana ani kebe gani tajwidina ken itu aunga dagan kenya ni allamatu dani akanti kebe gani sulaim akafal lemun amana akar lemun adu kubenu agara igara to agulla bakama kebe tangandan nan sura suko mantenga dagan kallan ka suko mantenga ken khallada idan Abu Isa ken khallada ya akati Iraq debebe tongan Kufa kenna ni hijra makka mohilli aro sampillati idan Hamza akenna toro hillanda nya baka maga khalaf ado khallad sahih khalaf ado khallad kunyanda hillanda baka maga gelli maniya gelli riwayat idan kenyo maga man mandia sumundi
نيروني كني كسائي أبو الحسن كسائي شبه كنشي إتادا كساء لمنيا إيراني إيراني شبه أو ختنني وهكذا ما كنت بينتني سرم ما ينامون كنغن أكن الرهيب ما نامو كن ينغن هو سانتقاتي كساء كذا نامو شيراني صحيح إذن إناد لنا ننتهي التي بيتغر كساء كن المغاد أبو الحسن كسائي أتغني علي ابن حمزة ابن عبد الله الكسائي من أولاد الفرس من سواد العراق إذن أكلنا أجل فرس اللمنين وهكذا عراق بنجران ويا إما بقلوا بانا بيانين وهكذا إما كان إنهم نغن صحيح يواهن لنا أقصا لأترجم من الله أعلم ننتعني إنهم منهم أنهم ضاهم منهم فتاكم ما إنك تلقاك إنتهي لهم لأنك إنها أجل هذه فيه الصعوبة قطع إنها صحيح أجل هذا أن لا تمنى الناس أبني إنهم لكوا غاي ننتان دائرة قرآن ننتان كنان نغرقاني أكين تاكين مثلا كهم بيتنا نيسناهم كيدا نرانغا بوسن ساكام بيتنا جاكا نيلي ولا هيد ولا يغانتا حتى جنما هل كسود لانغير ناهم قاقا كيفين نكيني يسوانا من نقصان غني من نفاها درن مفاها در إجون جيسنيا نسيلين أنغني بابو سودا أنغرا بابو سوغرانغا حتى جن كاتة بابو سوغرانغا نغا حتى جن كاتة نهم بتنا نتنا باو غانو تادي ولا دينغرا بانو تادي نانكاري تسينغا فوتو أغنو كتومو كان دوها لامبا تاجين تنيا ناسوكو مانتين هو هانغا رغرانغا حتاجين هو غانكا نغا حتاجين إذن أغطو كساي كم مهن إتي مغامي لنه ننتينا ناون مرندني مينا تغنون يانا تسرو غنا دتوانا قورني نقطعون يغنا دتوما قوتني كم مثلا هاري جلال الدين السيوطي أيضا أتهمنا ننتي كهني كتوا وسكوا مانتين نوينا مغا حساب جاتين تواهونا يعني هما تنا جاتين هلرو هلن ونمية نغطو كم بده كم لغل ننتي علم الحساب ننتي تعثر عليه أغطى كم مهنة فهي واكدا تونا نونا توانا قورون دي كودو كو كان تواهونو كتي كم كن جاتين تونا نونا كسائي رحمه الله نهونا كنتوا هم فتاكم كادغا كاو يتمل سلي غوري ادي سازا كينا نهو بيغا ورنكو انجو كيدو تو اوتاناي ايا غنا كينجين نيبوي انملا صحيح ايا اغاد كينجين نياوا ايا غنا كينجين نيبوي عندك وقت كمون داني عندك تتي تنغاني عندك وقت تتي تنغاني ingine kama sette ngara ado yeren kawame lagaru ma ga sette kamun ya tiki ingine nyene ta da ganun ce ta dan dan gayer akonto lagaru ma ga duma kamma ga sette kamun gelli kisai ga da na un to mun da ga hoda kamma manni kisai ga na dunya dai aranta kitta ala tolo mu kitenye magarnya man ke ya nahnu nahu nyimman ko ngane jaatini kisai wa jaatini nogon agel ni mo mega ke be konni aqsan gadi tarjama kenni fasaha sahih anna kal fasaha fatul lisanahu qanun ghaziri qanun muktasab qanun Allah subhanahu wa ta'ala inna nanta kundunga ammo gonyana fatul lisan yana ngana ho koni koron tamun danga to kono koron namun danga koni daga na amma ay go gaadiga anyi na du do hoto nyana alla nan ma ga musawaban idan ikani subu nyama ado subu kya bakana daga kampan lunga munda na papa hanga na ten kita mo seri ya ta to kitya hay ten ike ado subu ado ite kempati ado tenje rendengame awakon kita ayyuhan nas ittaqullah ya naga fasahan naga tadribi nyana kan kamma yani balagan nogondi kigawa karne jonga denga nanti fasaha ay bada gaziri
أيضا هذا مكتسب وهكذا وعلامة الكسائي وهذا قصة في اللغة على كل القصة قالوا كسائي من السرب إنهم كتاب قرنا هذا أنا بلاغ كتاب قرنا قرمون عندهم مدني تكون كن يلمس لي فأوسعنا على سرنا من كن يورني جيجا بيانوما قرمون وكن كنندا غالبا يقولون هذا كلام في فهمتنا الكتاب ولكن معلومات كل نوع كنندا من كنا جلهم فوق فائدة كنا سرنجي لكن قرمون فهم إذا نحن تعرف كسائي والله من قدام تنتو كنا دهان كسائي هكذا كان من أبو الحسن علي بن حمزة أكلنا غراء حمزة كم وهكذا أكل لي حمزة كم ما كسائي كوفين كجاني هكذا حمزة وكوفين كجاني صحيح وهكذا يقول ننتظر القرآن غراء كما كان غطو قرآن السوسكم من تكهني أي من كاوكيا وهكذا محمد بن أبي ليلى هذا لغن دين بكتن قرامة قرانا هذا عيسى بن عمر وهكذا عيسى بن عمر كن قرار عاصم بن أبي النجود الكوفي كما يعني كسائي هذه إسوا أقول لك جل قرآن تعونا دينجرادان تنفيا علامة الكسائي أفاتي كنداني هجرة نكامي أدو تنشجي أدو سينوكات كامي أدو تنشجي أدو سينوكات وهكذا كسائي رحمه الله أول جعلنا تبيون لي كني سنيرت منه كسائي أهواتنا إمان كنين يقوغر أكون مغمب كنين أبو بكر بن الأنباري فانا غورة اللغة أتي هيو دانتان تكونكه كسائي يعني دمني كسائي انتقب نمني سرقبه أتي كان أعلم الناس بالنحل أهواتنا يسرون فانا في النحو وأوحدهم بالعربية كذا كان عربون قنن قاغت وغنى أني باننا كن قاغت قوان شمال وكان أوحد الناس في القرآن أني سرم بانن قاغت القرآن بكم فقط أني هغت بيد قوان شمسي وهكذا إني غادي كانوا يكثرون عليه لكن دانو جلبت أو مقرلمنا يقبون لندن على كما ما كفاية قرلمو سرران تيسني سهنا نكهم من التجاهات كان خير صحيح كفاية أي كفاميلا تاو دينغرا بانين أو تاوهم كما تاغادين كما سيرز فرانسون كانلي شيانغي يعني تاغادين كما سنون كانلي أني أقار لمو في غنغبا أرانتي سنيدو بانا سنا رغمي أرانتي سنا بانا سوي أقار لمو كفو كفامي دينغرا بانين أي من تاغوني تاغادين أو قرآن قرنا يلي أجونا دينا ما نبرون يكونها يوترنكني وهكذا يوتنغندن نبكى مغا هذا تكي دينغرا نبيني هذا جلدنا دينغرا نبيني يوتفكم من تنتن نبكى مغا قرلم منغا ويندا يسايا نقرأون من كينيا مغا مثلا قرلم منغا وقرأون من مغا نيلنا مثلا هنتان جم مغا مغان تلير بانو هكرون دستاقون لك تنتلي قرلم مغانا تانا بانو سدرسون كنا ناترنك على عامي ماما حامي سوى من درسون كنا إذن إذا قرارا الله تاجنا أنك هم من درس بانين كما بيسنا فائدة يبصر يحيى بن معين أتي إيا غنفنشكوه اللي مسرنغري سرزن من غنتم تدينا ككسائي إذن كسائي أكني نيرون فهم رواية من فوقان الجبكة كسائي مغا كنيا الليث صحيح الليث بن خالد المروزي البغدادي أبو الحارث إذن يوتنا كندا كنيا لكنا قاغي أبو الحارث كنيا من قولوا أننا نري
ننتي الليث أو هلان البقى كساي مغام أبو الحارث هلان البقى مغام وهكذا الزوري وهلان البقى مغام نرجي جاتي سيكوه أبو الحارث كمن الليث يا الليث بن خالد المروزي أكل يمين أبو الحارث إذن هلان صحيح إذن الليث كن يمين أبو الحارث إذن أكلنا أدخرنا كساي خمّة الحاج أبو عمر أتي كذا من الليث يا أني قال لي كساي كفل منبور جنتنا كنني ليث بن خالد يا صغرا تاني وهكذا حامنا يقرن النغندي وهكذا كان أتن غندن كاغا كنترني الليث أفات كنا نهجرنا كموه اللي أرسلنا وتسيني إذن رواية هلاندين كان كاغا الدوري ودنجي أقصاني ورن الدوري أكلا لغن دنيا بكا أبو عمرو البصري مغا وفي الدوري هذا السوسي كنيا لغن دنيا بكا مغا أبو عمرو البصري مغا إذن الدوري كبيرنا أبانا نياحة كنكيا رب العالمين أن ورجاء على لغن دنيا بكا أبو عمرو البصري مغا وهكذا ساجغ دي لغن دنيا بكا مغا كساي غاغما إذن كن ينقول لا كمني يا لا جوري كده دانونا إيرين أبو عمرو رواية كده أيه نكغيوا نعم أبانا النانا هذا رواية لك بكا أبو عمرو البصري مغا أصادق غادي رواية لك بكا أبو الحسن الكسائي غاغما إذن كن جوري بيوغا غرانونا أبانا النانا كده إذن كده غني الكسائي رواية نجلي كنيا بانغ بكا مغا الليث سنن أبو الحارث يا أدو مني أدو الدوري وهكذا دنجي الدوري أقصنا دورو صحيح إذن يرو نيوغر حتى في قرطة وهنا نكن القاغي نافع إلا لي ابن كثير تسندي أبو عمرو لغتندي ابن عامر خرقندي عاصم ثمندي حمزة يرندي كساي إذا القراء السبعة قرأنا عن النبي كوان ما جملنا كما أبو بكر بن مجاهد أدا قرأنا عن كما ميكوا صحيح إذا في إنيري إني كوان وهكذا هو بدي قرلمه اللي بانجي أكمل ما نادي هاني كتير إنيري نافع رواية لله في اللي بقى سمغا قالون أدو وش ابن كثير رواية لله في اللي بقى غامغا بزي أدو قنبل أبو عمرو البصري رواية لله في اللي بقى مغا الدوري أدو السوسي ابن عامر الدمشقي أن التي الشامي رواية لله في اللي بقى مع هشام أبو ابن ذكوان عاصم بن أبي النجود الكوفي رواية لله شعبة أبو حفص حمزة رواية لله كنيا في اللي بقى مع خلف أبو خلاد كسائي رواية لله الليث أبو الدوري إذن كنيري وتنقل القراء السبعة وهكذا رواية ننقاها وقد أقوم غمبه وقد رواية نجل بانجبا كاما إذن ما جمعنا ننتكو قرانها متواترة صحيح وقر نخلل دي وقر نكيد دي خوفا بالنبي تفصيل دي خوفا بالنبي صحيح إذن كل رسوسكم أنت متواترة أما سكاننا مسوغ يكون يالا متواتر يكون ولا آحاد أيضا مدينة متواتر يكون إنها محققون نتناري إيتي أبو بكر بن مجاهد رحمه الله أجد الصرف نبينهم منذ أن يرككهم من يتم كستكوها هذا إذن كنت متواتر أن من يا تمو كن أن يكون رانة يرو أن يكون رانة تمو الراجع عندنا حجيدا تكون قراءات العشر تم كسكم أن تنمنيها متواترة
ولكن يروحناك إذا سكحناك بكامل ناس أبين ما جنن ناس ما يروحناك دي سكوا هلاندك جماعة يبغى ما جمكين كما ولكن إما جنن تروحنا ولكن الراجع عندنا سني مغبانين صحيح. إذن أقول لك تقول لنا كأنني سكوا كتكيا يعني سكوا كذا قاله أبو جعفر أدمني يعقوب الحضرمي وهكذا أدمني أدو خلف وما كان له خلف إلا دران كران يوادكمه وهكذا بانجت. إذن أكن كراتي من المندية سموندي صحيح. دور خلف أني منيا أني كارلم ماي كودانني حمزة دانن ولكن يرى أكن كاينني منيا أكن كاينني قرمغاي وهكذا تروح لرواية كلا بكاتين كما. إذا تقول لنا كني أبو جعفر المدني أتغني يزيد بن القعقاع المخزومي المدني. إذا أبو جعفر أكن قال قرنا نقطة مدوبانا دون تقتلينه warni ikunda nyerun watni mani tammun dubanan. إذا أنا هو أنا كنا نقتل nyerun dubanan bian نافع nyerun dubanan bian ابن كثير يرند بانا بيان أبو عامر الغفري يرند بانا بيان ابن عامر دمشقي يرند بانا بيان عاصم الكوفي يرند بانا بيان حمزة يرند بانا بيان كساء أبو الحسن أغاني يرند بانا بيان. أما أناري أبو جعفر أنا تنسمون بانا بيان أناري يعقوب الحضرمي أنا تنسمون بانا بيان angana ada salaf angatin kam mundubanan dan kantatin yerun dubanan be na sabunya magennenta nanti kungan yerun sahih ya walakin ikran maniya mutawatir amman ke bo parlement kulahundi masalan ada Abu Ja'far al-Madani yerun dubanan be ani serebe gane to hunga ma tiyari al qiraat abanna kaman nan tanda kutunde ngada ولا يعقوب الحضرم ولا خلف أتنا نفتن لنا كأننا تتم مندوبانا بيان أرادنا أدان كنا تجمع أدان غرامي سوغا كم مع متواترا نني يروي أواتنا ننتج وأبوان كم مع تكمتان كان ليلا سودان صحيح. أنت أبو جعفر تم مندوبانا بي يعقوب تم مندوبانا بي خلف تم مندوبانا بي تمام حرادنا تبين تندقا كان كي awaha min nantangat wa hukam magellam pincan sahih. walakin yuruhanake awagemanda annanti tammundu banan biani agemanda annanti yarundu banan biani walakin darja fu urgin tenni kannan ka yarundu banan idarja ngurgen da kenyer warni sikko ka kuntar no ken jammu danta tin sikko ka yarundu banan anatu kunda tammundu banan biani idan angana yarundu banan biani nafi'a ابن كثير يا عمرو يا ابن عامر يا عاصم يا همزة كسائي يعني هو قولا جمع إيها جمعا إن كان لا تتمون دبانا بياني طبعا أمد إيها جمع وغسيني هذا ولكن كستكو بها غرنتها إن شاء الله أنا تقول أن تتمون دبانا بيها غير إن كان لا تنيرون دبانا بسرد الكوغا مغسي علم القراءات أواكن أن لفتون لنبا. إذن تامن تنيرون دبانا بياني ساكا وسني كمون دبانا واضح. أبو جعفر المدني يزيد بن القعقاع المخزومي غني أكلنا قرنا ننتن مدوبانا بيان أوجه لي تابعين ننقاعي أني مدينة دنكونين يمان كنا قرنين أفاتي مدينة كلا يجيزلنا كامي أدو تنجي كسيني أيضا انت كامي أدو تنجي كادو سينو صحيح. أبو جعفر غني رواية نمو بانغانتين باكا أبو جعفر المدني مغام كان عيسى بن وردان أنا كان قال عيسى بن وردان المدني أبو الحارث من قدماء أصحاب نافع أكن الجلينات وكفل القصيم قرأ عليه أقرأ نافع كما ثم عرض القراءة على أبي جعفر كم قال لدى قرن بل أبي جعفر كم إذن عيسى بن وردان على قراءة على قرن ينافع بن أبي النعيم المدني على قرن يكم قراءة كم
nka kempalle Abu Ja'far al-Madani hagatina da nyalonga idan adi qarangenga ada ay gubballi Abu Ja'far hakam idan anya Abu Ja'far dangan Maria qarlem may riwayat bange nanti Isa bin Wardan riwayat baka Abu Ja'far al-Madani ma sahih. idan intabihu yare Abu Ja'far ada Abu Amr al-Basri wala gambili gonumma Abu ke kan jongaden kebane Abu Amr al-Basri kebane Abu Ja'far al-Madani Abu Amr al-Basri kama jalli sab'a agal linjuru niwaya Abu Ja'far al-Madani kama jalli tambun dubanan dan tagal linjuru sahih. idan riwayat hana be bangga baka matan ne Ibn Wardan hillandin kannan qarai Ibn Jammal kan qagada riwayat billah baka mamimu kana shaddanga Ibn Jammal atqanya ni Sulaiman bin Muslim bin Jammal al-Madani Abu Rabi'. idan akenna ada qaranya Abu Ja'far kamma banding ada qaranya balla Abu Ja'far kamma kan balla da balli nafi wa kamma idan ada qaranya balla Abu Ja'far kamma ada nafi ni Madani Abu Ja'far Madani idan ada qaranya balla Abu Ja'far kamma riwayat bange nanti riwayat Ibn Jammal ana Abi Ja'far al-Madani Ibn Jammal riwayat nambu Abu Ja'far al-Madani ma وهكذا فاتي كلاني هجرنا كمي أدو تنير سينا أيضاً في كم قلتي هنيا. إذن على كل حال أبو جعفر المدني قرانه لما لغاغما عيسى بن وردان أدو ابن جمال لما بن مسلم لأن تتغى جلي ممكن أغلقنون كما ننتي رواية أنه أيضاً كبدا رواية ابن جمال أما ودعنا ممكن أغلقنون كما ولكن رواية يعني وهكذا متواترة وجل لي كم كذبان الليل صحيح. إذن أبو جعفر المدني كل سبندنا أقر لمن قبان رواية الجلي عيسى بن وردان أدو ابن جمال صحيح. سليمان بن مسلم ابن جمال المدني صحيح. كم فلي كبندنا كني يعقوب الحضرمي أيضا ماتني يعقوب البصري يعقوب بن إسحاق بن زيد الحضرمي البصري أبو محمد أكم بها كان كاجل لي قرنا نقول كم بدوبانا بها أكاري بصرة أن ينون قرنا نون والله ندان تنتوى مغا ada kitab يغنو ada كل بر أفاد كندا يجزرنا كموج اللي أدو ينوكرا يعقوب الحضرمي ولا يعقوب البصري أتغني الكسكه من دنا أكين كابولنا قرآن كتاب من الغنى رواية اللي بانج بكا غمغي وبانج أنت كل رويد محمد بن المتوكل اللؤلؤي البصري أبو عبد الله من أكبر أصحاب يعقوب إذا نعتنى جل يعقوب الحضرمي أكفل لمنفو غرنا كان حاذقا أني بوتنتاي وإماما أني إمان كاي في القراءة قرن به ضابطة أني كان لندانا قال رويف أكم فاتي بصرة كان داني هجرا كموه اللي أدو سنجي كده سينسي فاتي بصرة كان داني هجرا كموه اللي أدو سنجي كده سينسي إذن رويف كن رواية بقى قمها بقى يعقوب الحضرمي يعني رويت ده قراءة لدى يعقوب الحضرمي صحيح. إلا دين كان نقاغي رواية بيدا بقى يعقوب الحضرمي كني روحو أتغني روح بن عبد المؤمن الهذلي البصري النحوي أبو الحصن كان من أجل أصحاب يعقوب وأوثقهم كبها كنكي روحو يعني روح بن عبد المؤمن نهو طالا يني وهكذا أن يجل لي يعقوب الحضرمي أكفل لمنفق لمنتنا وهكذا أن يجل له صغرانتون قاعد أفاد كنا الهجرة كموه اللي تنجي كادو سينو نغتايقون انتي كموه اللي تنجي كادو سينو كارد إذن يعقوب الحضرمي قرانه اللي بقى مغكوبين غبانه جلا غران من آخر لمندي رويس أدو روحو رويس أدو مني
ado rawhu kuhillam bange bakam sahib idan kalmar mandiya keni kabundinga gelli kammun nowan kammun ni kannan kharay kenni khalaf odanga atar singa warna da hillande nyabaka ko maga khalaf baka hamza ada hillande nyabaka hamza maga idan hamza no qani qarlemma hamza dangani walakin ay nyaga di iqran go dabarnan tigitay ida jate kammun nowan maka tajadane nyurunnol nka ajate kammun nowan idan kenni juri intabe juri atenga lagande nyana baka abu amri maga lagande nyana baka kitaima intabe gana tandangan konna lagande nyana baka illoma angatin ajuri ada lagande nyana hillande nyana baka abu amri maga ada hillande nyana baka kitaima gama igani tandangan kone karlem mai riwaya qira'an kun yarduba nan dedi ka ay megagani imman ke ya qira'an tam nogonde angatin khala na tawunya ni karlem mai hamza dangan ada riwayat tilafaka hamza ma walakin tammukan nogonde ay megaduran qira'an na magalonga yerowatin qira'an tasmi riwayat idan riwayat na maga qira'an kama fahim yani asila gagano ngai jon ko ini yere ntamuna na kulli nan magaganya kami konu ni makkan ko nga konu ni madina ko nga konu na hukumu nga konu ni haba gumu nga konu ke wa kun turkinere na garle mum mi sote walakin ken faidan ta kuma na sabunya aku qur'an karle mu ne ta gai aku nga masha Allah aga honne hayni ki dunyadi sallen ki den kannan kaga jakan ki den kannan kaga yawun ki den kannan kaga fa kaza aga du da mun din to qur'an ki tun ko no kaga fahim walakin agane qur'an karlanga wajib warni mutakhassisun ngani ni to kargaran to nyana kundangani hammi shughlum shaghil isulan danan kannan kaga kenni al qira'at wajib nyan manna fa kan panju kunda kenkiya fahim walakin kerja wahkum mawkanga takya mundu Quran nani kurai kamma delam pinu mahinu nyugonu takhassusun kamma ampat ajin takanda takhassusiya dan nanya mutakhassus fil qira'at ngaji kiku terniga budokum pijub tanna hana rasul idan oleh kamulinga khalaf sahih odang wata ada riwayat laga baka hamzah wa hata roda tarhun konnong riwayat ni bangga baka khalaf qama ho hanan likanna qarai kenya ishaq ibn ibrahim ibn usman ibn abdullah al-warraq al-marwazi abu yaqub kebe haytinati ada qaranya ni khalaf kama wa hakada asigi fi qira'a khalafu halle afati kana ni ishaq ya kenna hijrana kamo hille tankara da rutino sunni idan khalaf riwayat billah ma huwa an nikanna qa'i ishaq sahih ishaq al-warraq al-marwazi idan kana riwayat billah na baka khalaf ma illa nikanna qa'i ishaq al-warraq ahli kana idris al-hajjaj al-baghdadi riwayat agha billah na baka khalaf ma إدريس بن عبد الكريم الحجاج البغدادي أبو الحسن ذكرنا خلف كما رواينا وهكذا ممن كاي تستغرب أنتنا قد كبر قرادا لابا أفاد كنا هجرا كموه اللي تنكبر دستينه اللي إذا الرواية بغطاها بنجي بكا خلف مغا كن هلواي إسحاق الوراق ada Idris al-Hajjaj idan riwaya ni hillu kunya bangga baka amara ta sauda manne kita wala tamun timman kita sahib idan akra yang kande dangani onjo nyerum pana champa donar sikon kahai nafi' qalun dawar kunni riwaya bakama yani qalun dawar kullu hillan nya baka nafi' ma ibn kathir bazi ada kumbul kullu hillan nya baka ibn kathir ma Abu Amr Juri Ad-Tusi kunde hillandnya bakama Ibn Amir Syami Hisham Ibn Zakwan kunde hillandnya bakama Yere Hisham itu onda algo nungasama nanti Ibn Hisham kenen nahun tuani
كني هشام ابن هشام يتكي صحيح ابن هشام يعني ولكن كني هشام ابن هتكي ابن ذكوان نعم كم قال لك رجعني عاصم شعبة أدو حفص كم قال لك مندي حمزة خلف أدو خلاد كل رواية بكاما كم قال لك يرندين كني كساي الليث أدو الزوري كل كلن دنيا بكاما إذا كني القراء سبع يركن كيا كم قال لك مندي كمان دنا سبون أبو جعفر المدني عيسى أدو ابن جمال kun kada hillande nyabakama kempalle kabundinga yaqub al-hadrami ruwaitu adu rawhu kun kada hillande nyabaka kemma tamundi kenni khalafiya khalaf ishaq adu idrisu kun kada hillande nyabaka khalaf ma idan itammi kwai iriwayanun kwai yani itammi idi riwaya min ko mantena nyana man me ya tanji warno ho gadi riwaya ni hindi ku be no ga banga riwaya yani riwaya tan ko be no ga banga kunyan jatan idan ni watin kutam nya dan ni qira'anun tan ku be no ga mutawatir sahih idan kebe hakana ya ko qira'anu iwa sorgini me masalan madunun di wa hakada bi imalan bangen ya irenya na imala na antanya na kaya wa hakada do haraka mtiri gono di wame to kan kai sulmaniya sun qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ga tabe yang kandi bayan kamma alaihi salatu wassalam sahih idan kebe gani ruqiya ma ganna kun kamma nan tun mutawatir yan amma siko ka Abu Ja'far da Yaqub da Khalaf والصحن تلك الموقوغة لكبه بيتنغاء الجل متواتر نونا ولكن ما جنن من يسكي كما قوم ما جنن من يبهنك كما مقوم صحيح إذن تجوننا أوقع النيرين أن تقرأنه تمر العصان صحيح إذن نغتكل مني الشاذة كل مني شاذة يعني وأقول لنا أنت قرنا تنلم نغن وهكذا كيتم نغن غانتي قرنا ولكن الله بودي منتيا مالدي مثلا غن انهم قرنا هاتليا اغا هتاجني استدلال مثلا كي امن كجلنا لكن كمر بكار ابو ما امن كتنانو كما تني امر بكار ابو ماريك راچا زني غوري نانتي كنيا مغاني انا دودا غمون دينتي ولا كل من قارا انكي حقيقة سرنا الدنيا في حقيقة نسري إنك قراءة نونا نحتم بانشين كتير سري حقيقة عندنا تنكتا نهم قرنين نقول صحيح وأني قرمغل نوما أكمنا متخصص يعني قراءات مخصوصة مانتني جميع القراءات متخصص يعني متخصص ayatku mantangana garangana tirabe awartin andangani kana mutakhassisan wa hakada nahwi lughawi akamanga Allah kana tabaslamin dengan khairiya walakin tunike tikun sahih kalau kana tunike tikun apa ini kan karannya dingira sana sebeda itu karaya Allah kana salih halan tuan idan kan kamanga kana mutakhassisan fil qira'at قراءتنا سكون من جنا الحمد لله رب العالمين ada neundin ya kaman kaman sukon man tentu akan yang dora ka tota ngintena na qiraatun patampan chodangani no harun dikato ga honne be tinina o tindikenna walakin asabun kitin na hon karani dedi ma go tinya ilmu qiraatun qarai kakenga hanga ba quran dil quran ko ga bana quran dil sunnah anda bawa makanya si hafsa karena kundu, warsa karena kundu, kasem pandisai, angan ini di tanam takano. Walakin akhirnya ini seraya sobe agar itu sudah nanti karlem mengatur. Angan allogan kami karamogon alli karamo bega ham ini si karlem mentuaku. Karena tu orang korenga ada tu makayang kain. Lagan ada tu keselamatan dengan kain. إذن تم النكاح ولكن شاذا قانونا كل مرض صحيح
وهنا اللي كان نقرأ كني محمد بن عبد الرحمن بن محيصن المكي يقرأ شاذة صحيح ينات محمد المكي هرجع ما حتم بنتلاته كنندعان صحيح ابن كثير المكي كان جلين يرندو بارندوا صحيح أما ينات محمد المكي هرجع ما محمد بن عبد الرحمن بن محيصن المكي أنت أقولنا لنا تقرأ شاذة صحيح وكتب مكي ابن كثير هل مشاذة إذا ناكم فاتكن من هجرة نكمل وتمثيل رسين السكية إلا عندي يحيى اليزيدي أتعنت من يحيى بن المبارك اليزيدي إذا أكن قراءة شاذة غفاتي هجرة نكمل اللي أرسين به سكندي الحسن البصري يعني أتعنت من كان قارئ الحسن بن أبي الحسن يسار البصري أتغنت من تنكا صحيح أفاد هجرة كان أرتمو أغفر شاذة وأنا تغنى النباني كما خصوصا تغنى النباني دي مكايدي مثلا أبي كايتين يسريغو أدين كيركو سيغو يا أتي سيدا مهينة تنتي شيخ الإسلام برا عندي هني يسهنا كفان كما محمد بن عبد الوهاب كتاب في قولوا في بانه وتاها لقوته ويرى من أتين شيخ الإسلام وما يغابر ما بفاتي أنت غرام ما هو كسر دعنا هنا أنت شيخ الإسلام سرب عليه سلام تقوي في كني شيخ الإسلام لوكا تاها برا عندها لوكا ناس كتاب لوكا تارون كن محمد بن عبد الوهاب ابن سليمان التميمي كم باورا عندها شيخ الإسلام لوكا في أمير أبدا كن أحمد بن عبد الحليم ابن تيمية الحراني إذا أكمل يقابله هذه شيء قال شيخ الإسلام كمونتي أجانا جانا ما هو كسر هذا السطراني يعني شيخ الإسلام يجي سبحان الله وقاعد هذا يقولون هذه السقف بتشيني وانيا كم بنادي إن ارتباط النيل منو كتاب والدينا تكسرات بيني سرك كمان من هذا تنتظر فاهم إذا كن سكانين أجل كازنولي نغتندي كن سليمان الكوفي أتقن تمانته سليمان بن مهران الأعمش الكوفي وهكذا كنا أفات هجرنا كامل تنعت بالسين السبيع إذا محمد المكي أدو يحيى اليزيدي أدو الحسن البصري أدو سليمان الكوفي وقران غتي سورة الحسن كنقيم تبه وغنى عني الحسن بن أبي الحسن يسار البصري أنما أردغانيا حسن البصري سنة صحيح إذا كن غتي قران من شاذة صحيح شاذة كان الكتاب يقولون ما كنا أكلنا قراءة منكم مكازة أرو متواتر يسمى نعم بالمدي أنا مفسر يقول رأي قراءة يقول كله كلا كنامي متواتر كشاذة نجني وجوبنا كنا ننتي أري قراءة نكبر نكازة ننتي كنامو كلا كنامي أنت متواترة أرو شاذة ننتي بكمدي أنك من نتوسي كأن ما أردك كن يقول بكبر نقدون كله هو أنجر كنامي ومن جرى كده نقدون كله هناي عندنا صحيح إذا يرى وهل من قرار في يومنا ودي تقولون نافع المدني ابن كثير المكي أبو عمرو البصري ابن عامر الشامي عاصم الكوفي حمزة الكوفي الكسائي الكوفي أبو جعفر المدني يعقوب الحضرمي أبو خلف كل التمكين كم قلت في كوكي محمد المكي وهكذا يحيى اليزيدي هذا الحسن البصري هذا سليمان الكوفي كنا شاذة ما غير فرلا جلدي وهكذا في سبان تجون لي كما هو وجن المغنى هذا نواترنا ينقل لما كم في الليل إذا حرم لهم كونون ابن كثير نافع من المدني وهكذا ابن كثير من مكي إنك أن تكوني لم في الليل ابن كثير ابن عامر وأني بلغتك ابن كثير المكي ابن عامر الثاني يعني فائدة أن تكون مغتري كوني آخر بالله حمزة هذا كفاية سلمان الكوفي كوني هابم بالله أبو عامر أبو بكر قرأ إرواز بالله بك عاصمة
وهكذا كون إنهم كانوا في الله وعمر على الكسائي كون كوفي كنا عاصم حمزة على الكسائي يعني كل قبل ما نقلنا كوها هذه نتيجة في وقت أنا كان تعانون أنها هتم بميري شكيا ولكن هل لي نقول أكين قبل ما نجي تقولين يمتانا كم فائدة إذن إخواني فائدة نكتب بوجه كم كنيا تمك ترانو بينو قبلنا بكي مغير رواية جلي ودا كوني كم فلسطان كارا ودا نعطون كوني سنيا من نستمر نعطو يرونا مغجمنا كل متواترة يكون غير متواترا كإما جمنا يروحنا كبكا فيما غجمنا نعطو لذلك شاذة كنا كل شاذة إذا نتواني نستمر نعطو فهم إذا أنجنا ماذا ما متخصص بيتانجنا في علم القراءات أنا من تانا غادي ونأتي ودو أن نندعنا نعى ميودعنا بتومن نوغا كيكارنا أمي وادي أوتريغنا أنا تينغرا ويا ولكن لو فاتيم فلين مي كاسات نقامي قرآن كارلا يغنا هوالا أنا كله غوني يدعنا الله كنا كوتارين جم كوي أدو بتاعك بيغني قرآن من كبارنا علامة الزمزمي أدر هي يكوني أستاذ كاسة كمبا نغتالي الثاني ما يرجع إلى السند وهي 6 أنواع أستاذ كاسة كمبا أتي والسبعة القراء ما قد نقلوا فمتواتر وليس يعمل بغيره في الحكم ما لم يجري مجرى التفاسير وإلا فجري قولين إن عارضه المرفوع قدمه ذا القول هو المسموع والثاني الآحاد كالثلاثة تتبعها قراءة الصحابة والثالث الشاذ الذي لم يشتهر مما قراه التابعون والسطر وليس يقرأ بغير الأول فصحة الإسناد شرط ينجلي له كشهرة الرجال الضبط وفاق لفظ العربي والخطي إذن ألغ نقوى سرين تنكوي النقادي إن شاء الله تعالى ألغ نالهالان ألغ نقول قرآن قانونا نوبل تهن قرآن قانونا نقرآن يودنا للنور كاتو أرجنا قانونا لو جلتنا اللمبتين كما نيوم تسهن يودنا لأورنا برمندان لو أرجع حلال النابرية قرلت دي من دانو ألغ نيجيري لورج ألغ نيجيما Allah komende mananga ngata ninde manasa suka karna kende manati nanni sire ya ko wannan minne ki goro talle wadu anna Allah kana suka mantinji da Allah gani urga Allah gani dema sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in